الكلمة الآن لمشرف الندوة، الكلمة الآن لمن تجشم على السفر من شمال المغرب إلى غربه إلى وسطه، الدكتور زين العابدين الحسيني، الذي نتمنى له مقاما طيبا بيننا في هذه اللحظات المضيئة الذهبية، ونتمنى أن تكون آذاننا صائرة له لكي ربما نتلذذ ونستمتع بما سيقدمه لنا. فليتفضل مشكورا، وألف ألف مرحبا بك دكتورنا المحترم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحضور الكريم، ماذا عساني أن أقول أمام هذه الوجوه الطيبة التي استدعتني للحضور من أجل هذه الندوة الفكرية الخاصة بإمام المدينة رحمه الله مالك بن أنس. موضوعي الذي سأقدمه وبطبيعة الحال بعد أن أشكر كل من دعا إلى هذه الندوة من قريب أو من بعيد، لأنها تشرف العلم وتشرف الفكر، وخاصة من هذه المدينة، مدينة العلم، مدينة فاس الزاهرة. لا أقول عن فاس إلا مدينة فاس الزاهرة، لكونها كانت منطلق العلم منذ بنيت على يد الملا إدريس الثاني رحمه الله، الذي ما زال ضريحه إلى اليوم بهذه المدينة الطاهرة. وهكذا ونحن في غمار شهر رمضان المعظم الأبرك، لا بد لنا من أن نستطلع بعض النفحات من تاريخ هذا الإمام الذي هو الإمام مالك، الذي استمر وجوده بيننا منذ عدة قرون إلى اليوم، بل انتقل من المغرب إلى باقي جهات إفريقيا عبر هذه البوابة التي تعتبر بوابة العلم وبوابة الثقافة وبوابة الدين بطبيعة الحال. موضوعي سينصب حول المذهب المالكي كعنصر تواصل بين المغرب وإفريقيا، والتواصل هنا يدعوني إلى ضرورة الوقوف عند مصطلحين أساسيين: هناك الاتصال وهناك التواصل. فالاتصال هو أن تعطي معلومة لشخص ما، أما الاتصال أو التواصل أما التواصل فهو أن تستدخل ذلك الشخص تلك الفكرة، كأن تقول مثلا لشخص ما إن الفلسطينيين يعانون من مشاكل متعددة، هذه معلومة، ولكن حين تقول له عليك أن تضحي بمقدار من المال من أجل فلسطين، فإن أعطاك هذا المقدار فاعلم أن الرسالة وصلت إلى المرسل إليه وأصبح هناك تواصل. وفي هذا الإطار إذا أردنا أن نتكلم عن المذهب المالكي، أبدأ بقول أو أستحضر قولا للحاج أبي بابا وهو من كوت ديفوار، حين قال: ثمة ثلاثة مفاتيح أساسية لتقوية العلاقات المغربية الإفريقية، هي التنمية، الأمن، والدين. إذن هناك ثلاثة عناصر تكون منظومة ثلاثية الأبعاد في هذا المجال، لأنه لا أمن ولا استقرار ولا سلام في إفريقيا بدون دور ديني فعال يواجه معضلة التطرف والإرهاب. إذن لكي نتمكن من وضع مصل واقي لهذه الدول الإفريقية لا بد أن يكون هذا المصل من هذه العناصر الأساسية، وفي مقدمتها الدور الديني المرتبط بمذهب الإمام مالك رحمه الله. فالمذهب المالكي هو ما أصله الإمام مالك بن أنس مثل ما ذكرت أستاذة سابقا في هذا المجال، وما درج عليه أصحابه ومتبعوه ولو خالفوه في الفروع المبنية على تلك الأصول. هناك بعض المخالفات بالنسبة للإمام مالك، الإمام مالك يقول بالقلب وهناك من يقول بالسلب، الإمام مالك يقول بالبسملة وهناك من يقول بعدم البسملة، وسنقف عند بعض الأمثلة في هذا المجال، حيث أن اجتهاده مقيد أساسا بأصول الإمام مالك. كنت أود أن تشاهدوا بعض المخطوطات في هذا المجال التي استحضرتها خصيصا لهذا الجمع المبارك، ولكن للأسف التقنية تخذلنا أحيانا بين الفينة والأخرى،
ونرجع مرة أخرى إلى ما يسمى بالأمور التقليدية، وهي العرض هكذا بطريقة عجالية. أقسم موضوعي إلى 3 محاور. المحور الأول المذهب المالكي بالمغرب منذ عهد الأدارسة. العنصر الثاني هو وسائل ومظاهر انتقال المذهب المالكي إلى إفريقيا، لأن هناك وسائل وهناك مظاهر. أخيرا امتداد انتشار المذهب المالكي إلى الوقت الحاضر في الزمان والمجال، كيف أنه ما زال مستمر لحد اليوم هذا المذهب دون وجود مذهب آخر كالشافعي أو الحنبلي أو غيره في هذه المنطقة، أو وجود شيعة أو خوارج أو غيرها. إذن فوجود المذهب المالكي مستمر زمنيا ومجاليا، موجود كذلك في إفريقيا والمغرب. فإذا تكلمنا عن المذهب المالكي كأصيل في المغرب لا بد من الحديث عن مقدمة الموطأ التي تذكر بأنه كان لدخول موطأ مالك بن أنس إلى المغرب من طرف عامر بن محمد بن سعيد القيسي على عهد المولى إدريس الثاني الأثر البارز في نشر المذهب، إضافة إلى نقطة أخرى أن تأسيس جامعة القرويين كان له الفضل في تطويره وترسيخه وإعداد نخبة من العلماء خدموه تأصيلا وتفريعا وتنظيرا. وهذه 3 عناصر أساسية تدخل في إطار المذهب المالكي. المذهب المالكي مر بمراحل هنا في المغرب، فهناك مرحلة التأسيس وهي تأصيل قواعد هذا المذهب على يد صاحبه الإمام مالك رحمه الله، ثم مرحلة التفريع أي بناء الفرع على أصله واستنباط حكمه منه وذلك داخل المذهب، ثم مرحلة التطبيق التي اهتمت بدراسة المسائل التي ضمتها مدونات الجامعة انتجتها مرحلة التفريع، ثم مرحلة التنقيح وهي تنقيح أقوال المذهب، ثم مرحلة الجمع والاختصار، وهذه جاءت بعد استقرار المناهج والنظر في الفروع الفقهية. ودون الدخول في تفاصيل أشير هنا إلى أن المذهب المالكي يتسم بالوسطية وعدم التطرف وعدم الغلو في القتل أو شيء من هذا القبيل، بدليل أنه إذا رجعنا إلى قول علي بن أبي زرع الفاسي في كتابه روض الكرباس في إخبار المغرب ومدينة فاس يقول بأن هناك خطابا لعبد الله بن ياسين حينما اجتمع عليه المرابطون وكون جيشا منهم، فقال له: يا معشر المرابطين، قد أصلحكم الله تعالى، فوجب عليكم أن تشكروا نعمته عليكم وتأمروا بالمعروف وتنهوا عن المنكر. فقالوا: أيها الشيخ مرنا بما شئت تجدنا سامعين مطيعين. فقال له: اخرجوا على بركة الله وأنذروا قومكم وخوفوهم عقاب الله وأبلغوهم حجته. معناه أن الحجة كانت هي أساس تفاعل التعامل وليس السيف مثل ما يتوهم أولئك الذين في قلوبهم مرض، وأقول بهذا المنبر في قلوبهم مرض وهو مرض القتل، وعقد هي عقد ضد الإنسانية وضد الآخرين. الإسلام يحرم القتل ولا تقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. معناه أن تأتي إلى مكان وتفجر مكانا فيه أناس ولو كانوا مشركين يحرم قتلهم. لماذا؟ لأنه في علم الغيب قد يصبح أحدهم مؤمنا مثل ما حدث لروجي غاروني بعد 53 سنة أصبح مسلما، أو كيت ستيفنز الذي أصبح يشوف الإسلام بعدما 43 سنة أصبح مسلما. لو ذهب أحدهم وقال هذا يغني فيجب قتله وقتله سيدخل في إطار ما تحكم عليه الآية الكريمة: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. لست أدري أي إسلام هذا الذي يتخذه البعض اليوم حين يفجرون ويقومون بما يقومون للأسف الشديد. إضافة إلى هذا أشير إلى أن كتاب الموطأ كان موجودا في المغرب منذ عهد المرابطين كمخطوط، وهنا كنت سأريكم هذا الخطوط الموجود في منذ عهد المرابطين، وهو ما زال موجودا لحد اليوم في المكتبة الوطنية الفرنسية. وهذا هو المخطوط، خطوط الموطأ ذلك، وقد كتب لعلي بن يوسف بن تاشفين رحمه الله، وموجود نسخة منه أصلية في البيت في الناسيونال الفرنسية.
إضافة إلى هذا وذاك يمكننا الحديث في هذا الإطار كذلك على عنصر آخر، وهي أن لهذا المذهب خصائص ومميزات، وهذه الخصائص والمميزات تجعله يستمر إلى الوقت الحاضر. من بينها أنه ينفرد بدليل أصولي، معناه أنه يرتبط بعمل أهل المدينة، وأهل المدينة كانوا أقرب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. كذلك جمع مالك بين المحدث والفقيه، لأنه جمع بين النص والفقه في الفهم، وهذا عنصر له أهميته، لأنه كان يتبع الدليل ويأبى التعمق مثل أهل العراق مثلا، الكوفة، مصر، كذا، لكل كان له مشاربه ومشاكله الخاصة. ثم واقعية هذا الفقه بفقه الذهب، حيث أن أنس بن الفرات ناقل المذهب إلى المغرب تأثر بمنهج السادي، وهو منهج الواقعية، أي القرب إلى الرأي، معناه أي المنطق. إضافة إلى هذا هو عدم التكلف، حيث أن مكانة مالك لم تكن تمنعه من ترك الإجابة عما يرى في نفسه أنه لا يحسنه من المسائل، معناه يترك الإجابة لغيره في حال لم يستطع الإجابة عن سؤال طرح عليه، وبالتالي فإنه لم يكن يتكلف هذه الإجابة. إضافة إلى هذا سيقوم العديد من العلماء بتبسيط الفقه المالكي وتفسيره وتوضيحه هنا في المغرب، مما كان سببا في انتشاره. وأسوق على سبيل المثال الحسن مختصر الإمام خليل، مختصر الموطأ إذا كانت المختصرات، لكي يتمكن الناس من قراءتها بسهولة وفهمها بيسر. إضافة إلى مختصر خليل الذي كانت توضع عليه حاشية توضيحية، حيث نلاحظ إضافات قد تضاف إلى هذه الخطوط. للأسف الشديد كما قلت، لو كان هذه الجهات تستعمل كفانا هذا المشكل الذي هو رؤية مجموعة من المخطوطات التي بها حواشي مكتوبة على هامشها، يسمى على هامش كذا. هنا أقف عند مسألة أساس، وهي أن المذهب المالكي استمر منذ عهد الأدارسة في اليوم. وأسوق مثالا من عهد السلطان سي محمد عبد الله. فالسلطان سي محمد عبد الله كان عالما قبل أن يكون ملكا، فله 11 مجلدا، وقد وقفت على كل هذه المجلدات موجودة الآن في المكتبة الوطنية والخزانة الحسنية، ولكن استوقف لي هو مخطوطه طبق الأرطاب فيما اقتطفناه من مسانيد المالكية والإمام الحطاب. هذا مخطوط الذي هو طبق الأرطاب، والأرطاب جمع الرطب، وهي التمر الكبير. نتمنى أن نفتتح به إفطارنا في بعد صيام هذا اليوم الطويل المديد، والذي ما زلت أتأسف لكون كلنا تشاهدون هذه المخطوطات الرائعة، خصوصا هذا المخطوط الذي هو لي سي محمد عبد الله. هذا بخصوص هذا المخطوطات النادرة، وهذا المخطوط كنت قد استعملته في مناسبة أساسية، وهي في المجال العسكري. كيف؟ لأنه حين يتكلم عن الشهادة ويتكلم عن الصلاة والزكاة ويأتي للحج والصيام والحج، فإنه يأتي للحج أي أن المسافر الذي يركب في السفينة عليه أن يكون حذرا للمحظورات. ومن بين المحظورات وضع لنا ما يقرب من 5 نظريات أساسية في البحر، من بينها ترقب التيارات البحرية، اسمها بالمد الكبير والشفق الكبير. منها أن البحر الصغير تكون السفن الكبيرة فيه أكثر عرضة للخطر من البحر الكبير، إضافة إلى أمور أخرى يقول سردها ولا تكفينا هذه العجالة من الحديث عنها. ولكن استوقف لي وحينما تحدث في المقدمة عن ارتباطه بالمذهب المالكي، يقول في مقدمة هذا الكتاب، وأقرأ عليكم هذا من مخطوطه، حين يقول: وأنا في نفسي أتبع الأئمة الأربعة في أبواب العبادة ولا أفرق بين أحد منهم فيها، وأما في غير أبواب العبادة، إلى أن يقول: فلا أتبع إلا مذهب الإمام مالك رحمه الله لأني مالكي المذهب. هكذا قال سلطان سبحانه الله، لأني مالكي المذهب حنبلي الاعتقاد، مع أني مؤمن بأن الإمام أحمد على اعتقاد الأئمة الثلاثة وأنه كلهم على هدى، إذا معناه أنه كان لبقا في تعامله مع الأئمة الآخرين بتشبثه بالمذهب
المالكي. إضافة إلى هذا أنه تكلم عن مسألة الأساس المالكي وهي البسملة.